مرحبا. 1040 عملية عسكرية شن حزب الله باتجاه الأراضي المحتلة منذ بدء الحرب، وقرار اتخاذ جبهة جنوب لبنان جبهة دعم ومساندة لغزة. هذا ما أعلن النائب عن الحزب حسين الحاج حسن، مجددا موقف حزب الله اللي قائل أنه ما حدا يفتحنا بأي حديث ونقاش بخصوص الوضع في الجنوب وجبهة الجنوب طالما القتال حاصل وقائم في غزة. هذا الموقف كما قلنا ليس بجديد، ولكنه يأتي في وقت ترتفع كثيرا وتزداد الضغوط الأمريكية على إسرائيل لخفض التصعيد. يعني في الأيام الماضية سقطت الخطوط الحمراء وسقطت قواعد الاشتباك، وكان هناك خشية حقيقية من أنه نكون رحنا خلص باتجاه الحرب الموسعة. بحسب المعلومات ضغوط أمريكية كبرى مورست ولا تزال تمارس على إسرائيل كما على لبنان وعلى حزب الله لمحاولة خفض مستوى التوتر اللي بلغ الذروة في الأيام الماضية. اليوم كان ناجح، على ما يبدو نجحت هذه الضغوط باعتبار كان الوضع كتير هادئ مقارنة بالأيام الماضية. العمليات كانت كتير عددها قليل ومحصور، ولكن السؤال اليوم كلنا ننتظر رد حزب الله على استهداف المدنيين في النبطية. بالأمس أعلن السيد نصر الله أن الدم سيقابله دم، وبالتالي لا شك سيكون هناك عملية مختلفة عن العمليات التي يقوم بها حزب الله بشكل يومي، وهون بدنا نشوف كيف سيكون رد الفعل الإسرائيلي. وبالتالي الوضع يبقى على صفيح ساخن، ولا يمكن حسم انه التهدئه القائمه نوعا ما في الساعات الماضية ستبقى قائمة في الساعات المقبلة مع قيام حزب الله بالرد. في هذا الوقت يبدو هناك مساعي لتفعيل مسار الهدنة. هذا الأسبوع سيكون حاسم في هذا الموضوع، الهدنة في غزة، باعتبار هناك مساعي من قبل القوى الإقليمية والدولية التي تعمل على هذا المسار لا ترجع تحرك حالها عن جديد بعد ما كان الطرف الإسرائيلي بشكل أساسي يعرقل مسار الهدنة. هل سيقبل نتنياهو يرجع يمشي بهذا المسار اليوم، أم أنه وكما المعلومات والمعطيات تشير هو يريد أن يقوم بالعملية البرية والاجتياح في رفح قبل شهر رمضان، خلاله تعلن الهدنة وليس قبله، علما أنه حسم معركة رفح قبل رمضان أمر يبدو صعب جدا. يعني عندنا 3 أسابيع تقريبا من هلأ إلى شهر رمضان، وبالتالي قد تسفر الضغوط الأمريكية والدولية عن أنه يتم تأجيل هذه العملية وتكون الهدنة أقله لشهر أو شهرين.